بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في الحلقة الرابعة من نوستالجيك جيمر شو، وياكم سامي الحوسني. في الحلقة بإذن الله ما راح نراجع لعبة وما راح نراجع كونسول، راح نتكلم عن ظاهرة أو خلنا نقول كارثة صارت في الثمانينات، واللي هي اسمها كارثة 83. هذه كارثة صارت في سوق ألعاب الفيديو. اللي ما سمع عنها لو تذكرون في الحلقة الأولى أنا تكلمت عن كارثة 83، بس عشان نفسر للمشاهدين أكثر راح نوضح شو هي كارثة 83 وشو سالفتها. راح نبدأ على بركة الله. الكل طبعا يعرف جهاز الاتاري 2600 واللي صدر سنة 1977. هالكونسول لما صدر على وقته كان شيء روعة، بحيث انك تتحكم بالشخصية الافتراضية بشكل اكبر عكس الجهاز السابق اللي هو ادوسي. احنا ما راح نرجع كونسول طبعا الحين، بس حبيت اعطيكم نبذة بسيطة عن الجهاز لان له علاقة كبيرة في الكارثة اللي صارت. الجهاز بوقت عزه كان محقق نجاح كبير، وساهم في ازدهار سوق العاب الفيديو بشكل ضخم في ذاك الوقت، وكان يحتوي على مكتبة ضخمة من الألعاب. وللعلم ترى شخص واحد في ذاك الوقت كان كافي انه يصمم لعبة كاملة، ومش عدة اشخاص مثل اليوم، لان الالعاب في ذيك الايام مش يعني نفس اليوم. لكن المهم صار شيء ما لم يكن في الحسبان من شركة اتاري. شيء طبيعي انه يصير فيه خلاف اداري في الشركات، وهالشيء حصل مع شركة اتاري، وكل هذا بسبب الجشع والطمع لدى مسؤولي الشركة. ونتيجة هالشيء طلعوا كبار الرؤوس منها وكونوا أول شركة طرف ثالث في التاريخ، واللي هي اكتيفيجن. نعم اكتيفيجن. طبعا ما حد كان يتوقع أن هالشركة اللي أصدرت لنا سلسلة كول اوف ديوتي وغيرها من السلاسل وتكون أول شركة طرف ثالث بالتاريخ. أظن شيء غير متوقع بالنسبة لكم. على كل حال اكتيفيجن سوت ألعاب ممتازة على جهاز الاتاري، وراح أعطيكم نبذة عن بعض أحسن ألعابها على الجهاز. اللعبة الأولى هي فروست بايت. هذه لعبة بلاتفورم مصغرة، واللي عليك انك تنط على قطع الجليد عشان تقدر تبني بيت الثلجي اللي في الخلفية، ولازم تحذر الدب القطبي اللي يترصد لك. اللعبة يعني مسلية بشكل عام، يعني ما نقدر نتكلم فيها أكثر من شيء. وحين نتكلم عن بيتفول، هذه يمكن أكثر لعبة معروفة لدى شركة اكتيفيجن على جهاز الاتاري، وهي لعبة بلاتفورم، وهدفك انك تتقدم وتتجاوز الافخاخ والاعداء. ما في طبعا زر الهجوم، وانما زر القفز فقط. اللعبة بشكل عام صعبة وهي مش بهالسهولة، لكن هذا ما يخليها لعبة سيئة. اللعبة يعني روعة بشكل عام. الحين نتكلم عن ريفر رايد. هذه بعد لعبة معروفة، وهي لعبة شوتة طيارات. كل اللي عليك انك تحاول تتقدم قد ما تقدر وتتجاوز الاعداء بانك تتفاداهم او تقضي عليهم. لا تنسى ان في انابيب حق الوقود لازم تشيلها عشان تقدر تعبي مركبتك بنزين. الهم من هذا لا تدمره بالغلط، وهذا الكل اللي بنقول له عنها. فيشنج ديربي باختصار لعبة صيد مسلية، وانت لازم تصيد اكبر عدد من الاسماك وتغلب اللاعب الثاني في صيد السمك، بس تحذر من القرش لانه بيفترس صيدك وبيأخرك وايد. اللعبة بشكل عام يعني حلوة، يعني لو خاصة لو تلعبها ويا لاعب ثاني. كيستون كابرز. هذه لعبة فريدة من نوعها، ونقدر نقول انها نوعا ما لعبة بلاتفورم، وانت تتحكم بالشرطي ولازم تلقي القبض على الحرامي بانك تركض وراه وتتجاوز العقبات اللي تخرب عليك. اللعبة مسلية نوعا ما ومش سيئة. عموما نحن ما راح نتكلم عن العاب اكتيفيجن اكثر من شيء لانه مش موضوع الحين، وراح نرجع لمحور حديثنا. نحن بس بغينا نعطيكم نبذة بس على السريع عن العاب شركة اكتيفيجن. طبعا بفضل جودة العاب اكتيفيجن هي حققت ارباح كبيرة، ووقتها اتاري شعرت بالغيرة وقررت انها ترفع عليها القضية بالمحكمة، بحجة ان اكتيفيجن يصدرون العابهم على جهازها بدون اذن ولا دستور. المحكمة شافت ان الموضوع ما في شيء يستحق رفع عليه قضية،
ويشوفون من وجهة نظرهم انه شيء طبيعي وعادي، اي شخص يطور لعبة على الجهاز الاتاري عادي يعني ما فيها شيء. وبالتالي من سبب الشيء هذا اتاري خسرت القضية. من بعد هالحادثة في شركات ثانية ما لها علاقة بألعاب الفيديو اطلاقا دخلت سوق الالعاب بس بهدف ربح تجاري لا اكثر، وطورت العاب على الجهاز، وكانت للاسف العاب سيئة. ومن هنا بدأ مستوى العاب الاتاري في تفاوت بين الجيد والسيء. قبل ما تصير الكارثة اللي راح اقولكم عنها، قبلها بفترة كان في اعلان عن فيلم سينمائي واللي هو E.T. واظن هالفيلم معروف وايد عند البعض. عموما كان متوقع نجاح كبير الفيلم، وكان عليه حملات اعلانية جدا ضخمة، والحماس عليه كان جدا كبير لدى عشاق الافلام السينمائية. اتاري في هالوقت قررت تستغل موجة الحماس والهايب لدى المشاهدين، وتستفيد من اسم الفيلم في انها تسوي اللعبة مقتبسة منه لهدف تجاري. فاول شيء سووه انهم قدروا ياخذون حقوق الفيلم، لكن الثمن كان جدا غالي. ترخيص الفيلم كلف الشركة حوالي 25 مليون دولار. نعم 25 مليون دولار، وهالمبلغ يعتبر شيء كبير جدا يعني عشان الشركة تاخذ حقوق الفيلم. عموما هم اعطوا مهمة لشخص واحد يبرمج اللعبة، ومثل ما قلنا شخص واحد كافي بذاك الوقت، لكن المدة المطلوبة منه انه يخلص اللعبة كانت ما يقارب يعني 6 أسابيع. الوقت كان جدا ضيق على على المبرمج، وللأسف الشديد المنتج اللي طلعت فيه اللعبة هي الأسوأ في تاريخ الألعاب. E.T. ترشحت كأسوأ لعبة في تاريخ الألعاب الفيديو بشهادة جميع النقاد، وما كان في شيء ينافسه في السوق إطلاقا. على كل حال شو صار وقت صدور اللعبة؟ اللعبة حصلت على سمعة جدا سيئة، مما أدى إلى فشل ذريع في مبيعاتها، لدرجة أن اللاعب مستحيل يتقبل بتواجد منتج نفس هذا في بيته. تخيلوا هالسمعة أثرت على سوق ألعاب الفيديو بشكل كبير، مما أدى لهبوط شنيع في مبيعات الألعاب، في إيرادات، في الاقتصاد، يعني كل شيء. وسوق الألعاب الفيديو طاح بالحضيض، وما حد عاد مهتم بألعاب الفيديو نهائيا. يعني عشان نوضح السبب أكثر، تعرفون لما سوق الألعاب يزدهر ويشتهر ويوم الناس تسمع عن لعبة مقتبسة من فيلم مشهور وتتحمس له وايد، واخر شيء يوم تلعبها تنحبط بالشكل كبير، والناس بعدها بدأت تاخذ نظرة سلبية عن الشركات والألعاب انها ما يعرفون يسوون لعبة مقتبسة من الفيلم نفس الناس. هذا اللي صار يعني باختصار. اللعبة يعني خضت سمعة سيئة واثرت على سمعة سوق ألعاب الفيديو. شركة اتاري شو سوت بذاك الوقت؟ هي تورطت بالنسخ اللي عندها واللي ما حد يبي يشتريها خير شر. فيقال انها بذاك الوقت انها شلت كل نسخ الموجودة عندها بالمستودعات وودتها تدفنها في الصحراء، وتحديدا في نيو مكسيكو. مايكروسوفت في ذاك الوقت سمعت عن هالسالفة ودق فراسها انها تجرب يعني، وانها تروح تحفر هناك في الصحراء في نيو مكسيكو من باب اللقافة، لعلهم يعني يحصلون شيء بالحظ. وهذا وبالفعل لقوا نسخ من العاب الET موجودة ومدفونة تحت الأرض، وكان يعتبر يعني إنجاز تاريخي. والشيء اللي حصلوه مايكروسوفت كان يعتبر شيء أثري جدا وغير متوقع، يعني طلعت السالفة يعني الإشاعة صدق. في النهاية هذه هي كارثة 83، وقلنا لكم القصة بتفصيل. البعض راح يسأل شو صار بعد ما انهار سوق الألعاب الفيديو، وكيف رجع من جديد وازدهر مرة ثانية وما زال مستمر لين يومنا هذا. راح اقول لكم السبب. هذا كله بفضل جهاز الفاميكوم من نينتندو اعلنت عن الجهاز سنة 1983، واللي كان يميزه عن الاتاري هو قوة التقنية، واللي كانت احسن من الاتاري بمراحل، بالاضافة انها اصدرت العاب بجودة عالية جدا، بالاضافة الى الكنترول المبتكر واللي هو احسن من كنترول الاتاري بشكل كبير جدا. وفوق هذا كله كانت تسمح لشركات الطرف الثالث انها تسوي العاب عليه، لكن بالشرط انه يكون في معايير تضمن ان هالالعاب تكون جيدة
وما كانت الامور بالسهوله هذه. يعني مش اي شخص عادي يروم يبرمج لعبه على جهاز نينتندو. لكن في كل الاحوال سوق الالعاب في ذاك الوقت تم انقاذه من قبل نينتندو. شكرا نينتندو. هذه هي كارثة 83 وكيف أثرت على سوق الألعاب. عشان نكون صريح وياكم القصة درامية وايد، بس واحد يعني شيء حلو ان الشركات تاخذ عبرة ان هالشيء ما يتكرر. بس بصراحة يعني انا لما اسمع هالقصة يجيني اكتئاب، ويجيني اكتئاب ثاني لدرجة اني امتلك نسخة من هاللعبة. شو رايكم؟ ما اعرف هل انا لازم اكون فخور بامتلاك اللعبة هذه، او اني لازم احس بالعار، لان هذا اللي دمرت سوق الالعاب وكانت تحرمني الهواية اللي كنت احبها. اذا انتم تبوني اسوي حلقة منفصلة حقها، اسوي مراجعة حق اللعبة، مع اني ما ودي اراجعها عشان ما تجي جلطة بالمخ، ما عندي مشكلة. لكن حاليا انا ماني مهتم بقطعة الخرد هذه. وهذا بس كل اللي بقول له. كان وياكم سامي الحسني، سبحان الله وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.